بيبسطه وبيقول له روح يلا قول لشيفو الكلب بتاعك ده ان التنين المقاتل الحقيقي رجع. وفي اليوم التاني بيكون ده اول يوم تدريب لبوه، ولما شيفو بيدور عليه بيلاقيه مش موجود في المكان، فبيقول يلا الحمد لله انه مشي، وبيديها واحده ابتسامه خبيثه كده، ولكنه بيلاقيه قاعد بره وبيعرف منه انه قعد طول الليل بيعمل الشيء ده. بالله عليك ما تقولش انك كنت بتتمرن بالشكل ده. ولما بيتريقوا عليه بيقول لهم بس سلا انت وهو انا طول الليل بتدرب، يعني مش باقي على حد واقدر اضربكم كلكم. تقريبا السهر اثر عليه يعني. المهم بيقول لهم انا جاهز، فبيقاتلوا كل واحد من المحاربين الخمسه كل كيس لوحده وبيعلموا عليه، وبيختمها المعلم شيفو بانه يرميه من على سلالم القصر اللي بالمناسبه لدقه التفاصيل يعني 1000 سلمه، ولكنه مش بيستسلم وبيطلع لهم تاني، وبيروح له منتس بالليل يعالجه بالابر الصينيه علشان يخفف الالم. واثناء ما هم بيتكلموا بتدخل عليهم تايجرس وبتبدا تحكي له عن قصه تايلونج المخيفه، وبتكون قاصده تعمل كده علشان تخوف بوه وتمشيه من القصر، وبتحكي له قصه تايلونج اللي لقاه شيفو ايام ما كانت حواجبه لسه سودا، وبص هو كان حاجه صغيره يعني بقول لك ايه نعتبره طفل. وقتها بيقرر انه هيربيه ويدربه زي ابنه بالظبط.